بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هنرش الرفرف مع بعض ده كده يا رجاله. في هنا تلقيطه صغيره كده متلقطه اللي هو المعجون الكومبي دون، وهنا حاجه مكشفه، وهنا كده في شغل مكشف زي ما احنا شايفين، تلقيط صغيره اللي هو المعجون الفاين الناعم. وهنا زي ما احنا شايفين ننزل باللون الاحمر، الالوان الشفافه، ومعانا هنا صاج مكشف. طيب نعمل ايه؟ شويه فيلر طري على طري، ما معكش ممكن شويه رصاصي عليهم مصلب، ده يعني افضل من انك ترش لون على طول، لكن الصح انك تنزل فيلر طري على طري، خصوصا ان هنا معانا معجون مكشف تحت الفيلر، فده يعتبر فيلر، هو فيلر خفيف شويه بيتخف حسب النشره الفنيه للمنتج. فيلر لكن ما بيتصنفرش. بس كده اكنك اديت فيلر. هتصنفر؟ لا ما بتصنفرش. نان ساندنج هننزل بالبيس كوت والكلير كوت على كده بامر الله، يتهوى بس 15 دقايق وننزل باللون والورنيش على بركه الله. ادي كده طبقه البيس كوت. اللون حتى ما مشيناش هنا تجريه، هو بيكون ناعم، يعني ناعم ان هو فيلر خفيف جدا بيتخف حسب النشره الفنيه. بسم الله. طبعا اللي هنا عند الازاز ده مهم جدا تديله كويس قوي دون، عشان العفر الرصاصي لما بتخش جوه شيك عليها مهم. ايوه مهم جدا ميزان ديت. وهنا كده برضو اهو. بص اللون كده نزل واحد ازاي، الميه واحده ازاي، الاحمر في كل حته نفس اللون اهو. ليه؟ عشان انت وحدت الارضيه بقى لونها واحد. طبعا انت ممكن تفتح غطا التانك عادي، ولكن ادينا بناخدها كده 100 100 اهو. عاشا وحوش. ناخد فلاش تايم وننزل بتاني وش. هنا بعد ما جف نبدا ننزل بتاني وش جدا على الميزان. طبعا انت بتشيك كويس قوي على جنب القطعه دي عشان تضمن عمليه التغطيه، تاكد يعني عمليه التغطيه. وادي اهو برضك جوه كده تقلب المسدس كده اهو. ده مسدس HVLB 1.4، يفضل 1.3، لكن عادي انا معلي ضغط الهواء فبعرف اني اكسر الحبايه. ضغط الهواء بيكون 2 بار تقريبا كده، او 2 بار، والبويه والورنيش وكله يعني. وش العفره خفيف كده ناعم كده. كلير كول بامر الله يا رجاله. كده احنا جاهزين على الورنيش. طبعا احنا جينا بالبويه لغايه هنا اهو، ورنيش هنيجي لغايه هنا، وهنا السبوت ريبير اللي هو تنر المرمات او تنر التسليح. عايشه وحوش. تسلم ايديكم. ده وش كده ايه، مش ضروري يعني، حبي كده زي ما بينقال. طبعا بننزل بالتجراء والهواء، بنشيل اي عفره او اي حاجه مع الهواء يكون افضل بكتير طبعا. يعني احنا برضك ضربنا الهواء على فكره، يشيل لك اي عفره بقى او اي حاجه يعني موجوده هنا او هنا. ومهم جدا الاماكن دي، العفره اللي هنا والعفره اللي هنا. ده الكلير كوت، تنفيضه برضك حلوه كده، وشين بامر الله. بسم الله. زي الفل.
تسلم ايديكم يا وحوش. فلاش تايم 5 ل 10 دقايق وننزل بتاني وش بامر الله. طبعا في تاني وش هنوسع المساحه لغايه هنا وبعد كده تاني مرمات. تسلم ايديكم يا وحوش. هنا بعد الفلاش تايم يا رجاله 5 أو 10 دقايق بسم الله حسب النشره الفنيه تاني وش. مهمه جدا الشفه اللي ورا دي. نيجي بقى بالورنيش نبعد مسافه ابعد. شفت الورنيش عدى اللون. تسلم ايديكم. حاول ما تحملش هنا عشان ما يعملكش حبل وينزل كده اهو. عينك على الورنيشه وشكلها نازله سايحه وحلوه ولا مبنطه ولا سايحه قوي وانت عاوزها مبنطه عايز فيها اورنج بيل. عينك عليها الشكل اللي انت عايزه. يا رجاله ايدينا على الزناد ده شغاله دوم عشان خاطر ايه؟ ادي اهو. تسلم ايديكم يا رجاله بالصلاه على النبي. عايشه وحوش. تسلم ايديكم يا رجاله. بص هنا في اللي هو الكرييتر الخفيف ده اللي هو زي الفيش اي بس على خفيف. ده نتعامل معاه ازاي اهو. وش خفيف كده اهو بس. وممكن تسيبه عادي تسيحه وتلمع معاك. مش بص راحه والحمد لله. تسيحي حتى لو فيها ساحه خفيفه وتمام. بس مهم جدا ايه وهو الورنيش حنين مش تستنى اما ينشف عشان ما يبنطلكش يعني الرفرف يعني. تسلم ايديكم يا وحوش. عاش رجاله الصلاة على النبي. طبعا تنر مرمات بقى ناخد تنر مرمات. تنر فيد اوت على الجزء ده والجزء اللي تحت دوت. ده تنر مرمات يا رجاله. تنر التسييح او تنر فرن عادي اهو. بس كده خلاص. بصوا الجزء ده متصنفر بصنفره 2000. تنر المرمات واخر حرف الورنيش اهو. بصوا الجزء ده دي صنفره 2000. تنر المرمات نازل على صنفره 2000. ده اتلمع قطنه بولش كده بس اهم حاجه يتسخن. ده يتسخن عليه في الكابينه ولو طلع الحرف جري منك سخن عليه بالهيتر او البلاور وابدا اللي انت لما ان شاء الله الامور هتبقى تمام. الحرف جري منك اعرف ان هو ما تسخنش عليه كويس محتاج ينشف. وهذا الحرف هنا كمان اهو. تسلم ايديكم يا رجاله. ده سطح متصنفر مطفي. ده اتلمع بالبولش كده ان شاء الله هيلمع. ما تنزلش بتنر مرمات على بيلمع. افضل تحت منهم يكون متصنفر بصنفره 2000. الحته دي بس بصنفره 2000 انما هنا بقى 400 و500 والكلام ده على الجاف يعني. تسلم ايديكم يا رجاله. عاش. الحمد لله الموضوع كده تمام. يا رب الفيديو يكون سهل ومفيد يا رجاله. اللي عنده اضافه يسيبها في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء. كان معاكم اخوكم احمد جمال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.